تلاميذ الصف الثالث الابتدائي، أهلا ومرحبا بكم مع الدرس الأول من دروس مادة القراءة بعنوان عادل في الطائرة. عادل في الطائرة. دخل الوالد حاملا في يده تذاكر السفر، فاستقبلته الأسرة بفرح، وأسرع الجميع لتجهيز حقائبهم الكبيرة استعدادا للرحلة إلا عادلا. اكتفى بحقيبة يدوية صغيرة. وقبل موعد الرحلة وصلت الأسرة إلى المطار، واستقر أفرادها على المقاعد في صالة الانتظار كغيرهم من المسافرين، غير امرأة كانت تحمل طفلا لم تجد مكانا تجلس فيه. رآها عادل فقام عن مقعده وأجلسها، ووقف يتأمل المسافرين ويستمتع بحركتهم حتى سمع النداء لصعود الطائرة.